شكون قال لازم اللحم ولا دجاج باش نطيبو فطورنا ولا عشاتنا؟ كل نهار ونهارو، نهار يكون نديرو، نهار ما يكونش نطيبو بالحاضر والموجود. السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم لوبيا grainée ولا لوبيا تفصاص اليابسة، يعني تجي تانيك تجي هايلة هكذا بصوص طوماطيش، وراح نديرها لكم بدون لحوم. كما راكم تشوفوا هنا عندي جوج حبات تاع البصل ولا ثلاثة على حساب la quantité اللي راح ديروها. انا هنا درت كمية مليحة تاع البصل parce que راح نديرها بصل وطوماطيش. كيما راكم تشوفوا البصل تاعي نقطعوه هكا جناوح يكونوا، نحاول نديرو رقيق هكا باش نديرو à petit feu مع شوية تاع الزيت، ونخليه على نار قليله حتى يدبال لي هذاك البصل، وكما نقولوا يدبال يطيح كاملة باش يجي بنين، ما تقولوش النار. هنا نفتح واحد القوس. في الفيديو اللي فات كنت درت لكم لوبيا mangetout بالدجاج، وكنت درت طرف تاع الدجاج على حسب العائلة ديالي. جاني واحد التعليق والله غير ضحكني صراحة، heureusement اللي ما زعفنيش، mais حبيت نرد عليك هكذا في فيديو. الاخت اللي كتبت لي قالت لي انت راكي تقولي بلا تقدروا ديروها بلا دجاج وانت درتي عران تاع الدجاج، قالت لي au moins نقصي شوية. نقول لك يا حبيبتي انا كصاحبه قناة ماذا بيا كي نطيب لكم طبخه تكون على قنيها، ومرات ندير لكم حاجة اقتصادية كيما الوصفة تاع نهار اليوم، يعني ما كانش عندي والو طيبها كيما كاين، ودوك تشوفي الطريقة تاعي ولا اللمسة تاعي الخاصة اللي نقول لك ركزي فيها اكثر من اللي تركزي في حاجات واحد اخرين. يا اختي انا هنا راني جيت هنا باش نعلم من قلبي، وربي راهو شاهد عليا، نعطيكم les astuces، نعطيكم les techniques باش الماكلة تاعكم تجيكم بنه عسل. يعني كاين ناس طيب باللحم والدجاج وماكلتها شرورو، ماكلتها ما فيها حتى بنه. يعني هذه على حساب واش رانا نشوفوا، يعني صراحة ماشي الناس كامل تعرف الطيب، فهمتيني اختي؟ انا واش نقول لك حبيبتي، انا كصاحبه قناة ماذا بيا نطيب لكم الحاجة على قنيها، هذه حاجة الاولى. حاجة الثانية اختي، انا كي نكون عندي طرف تاع الدجاج الله يبارك في الدار، ما نحرمش ولادي ولا ما نبخلش ولادي، كيما نقولوا de temps en temps ندير لهم كامل كل واحد ب morceau تاعو، وكي ما يكونش يكون عندي morceau واحد نديرو يطلق لي البنه ومن بعد نفتت لهم شوية شوية، فهمتيني؟ هذه هي. انتيا ما شتيش كامل الايجابيات اللي في الفيديو، ما شتيش طريقه كيما نقولوا اللي عطيتها لكم طريقه حصرية، هاي قالتها لي زميلتي، قالت لي طريقه حصرية وعمري ما شفتها. انتي ما ركزتيش كامل على هادوك، ركزتي غير على الطرف تاع الدجاج اللي درت كمية مليحة كيما قلتي انتي درتي عران تاع الدجاج. هذه هي. يعني حبيباتي من فضلكم، الانسان اذا كما نقولوا يدير تعليق ايجابي، تعليق كما نقولوا بمحتوى الفيديو يكون يطلع كما نقولوا ال moral، يكون انا والله العظيم غير التعليقات السلبية انا ما ياثرش فيا باش تكوني عارفه، لكن كاين ناس تتاثر. donc كما نقولوا يا ديري تعليق بالطبع، تحطي كما نقولوا ملاحظة تاعك كما نقولوا بالطبع في محلها، بصح هكذا باش تقولي لي ديري جوج طراف ولا ديري غير شوية ولا ديري هذه non، سمحي لي هنا راكي كما نقولوا فتي الحدود. هذه هي. انا والله ما غضني الحال منك ولا، بصح راني نفهمك. تحبي تدخلي معنا هنا راكي معنا، مرحبا بك في اي وقت، تاخدي منا معلومة، كما نقولوا تاخدي astuce، parce que الطياب c'est des astuces، فهمتيني؟ هذه هي. نغلقوا القوس ونعاودوا نولوا للطبخه تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنا جبت تانيك زوج حبات تاع طوماطيش، نحي لهم la peau تاعهم، نحي لهم هذيك الزريعه ونقطعهم صغير صغير، voilà كيما راكم تشوفوا. هذاك البصل رانا حطيناه فوق النار، نار قليله، درنا له كشتو شحال ربع مغارف تاع الزيت، وجبت دوكا هنا مقلة نحط هذيك الطوماطيش وندير لها مغرفه واحدة برك تاع الزيت ونحطها تقلى على نار قليله. درنا شوية زيت بزيادة parce que ما كان ني لحم ني دجاج، باش هكا الماكلة تاعنا تجينا quand même بنينه. اكشتو فلفل قناوه ولا فلفل قرون ولا كل واحد كيفاش يقول له. bon هذا فلفل هذاك قناوه يجي هذاك الرقيق هو اللي نقولوا له قناوه، هذا normalement فلفل قرون ولا فلفل دريس، هنا في العاصمة نقولوا فلفل دريس. نشمخوه شوية في الماء سخون كيما راكم تشوفوا. ونجيب هنا سنينات تاع الثوم. هاد الثوم البنات اللي راكم تشوفوا فيها اللي كنت كونجليتها، قلت لكم انا نكونجليها هكذا حبات بيها بقشورها، فهمتوني؟ نفصص الراس تاع الثوم، نخلي هكذاك فصوص فصوص في des sachets، وكي نجبد نقي، وكيما راكم تشوفوا ندرس يعني تمتم هكذايا. هذيك الفلفله بعد ما تشمخت لي نحي لها الراس، نحي لها شوية تاع الزريعه باش هكا ما تجينيش حارة بزاف، وندير الملح وندرس كامل الدرسه ديالي. هذه هي الدرسه. كاش نهار ان شاء الله نحضر معكم درسه اللي نوجدوها هكذا في بلاره ونخليوها كي نجو نخلوها في الفريجيدير باش كي نجو نطيبو نصيبو الدرسه تاعنا واجدة هكذا، ماشي دائما كيما نقولوا نقو الثوم et cetera، فهمتوني؟ اذا حبيتو نديرها لكم خلوا لي في التعليقات، خلوا لي les j'aime تاعكم وبارطاجيو من القناة هكا باش تكبر حبيباتي. وان شاء الله راح نجيكم غير ب les astuces والتدابير والوصفات اللي باذن الله راح تفيدكم. دوكا نجيب هذيك الدرسه تاعي. شوفوا الطوماطيش كيفاش درتها تاني نار قليله وخليتها حتى كيما نقولوا تلقت كامل ولا دبالت في هذيك الزيت، وراكم تشوفوا كيفاش راني نعبص فيها هكذا بالمغرف. voilà، يعني شوفوا بهذه الطريقة البنات كي ديروا الطوماطيش تاعكم تتنقله مع شوية في شوية زيت راح تجيكم واحد البنه، واحد البنه صدقوني. شوفوا طيبوها على هذه الطريقة، تبعوني مليح واش راني ندير، والله صدقوني جات واحد البنه ما شاء الله. راكو شفتوا ما فيها ni لحم ni دجاج، صدقوني جات هايلة هايلة هايلة. يعني المسيو ياكل ويشكر، واش نقول لكم تجي ولا اروع. هدايا عكري اللي خدمته معكم راهي الوصفة في القناة. وشوية كيما شفتوا هذيك الحجرة الصغيرة تاع طوماطيش اللي نديرها في المجمد انا، parce que ما نطيبش بها بزاف البنات، يعني تقدروا تستغناو كامل على الطوماطيش. نشلل المهرس تاعي هنا، زدت شوية بابريكا برك هكا باش la sauce تاعي تجيني بنينه. اللي ما عندهاش الفلفل العكري الاحمر هذاك تستغنى عليه ودير غير العكري، يعني يعطي بنه هايلة صراحة، يزيد لكم بنه ما شاء الله للاكل ديالكم. هنا راكم تشوفوا البصله تاعي كيفاش طاحت كامل، parce que درتها نار قليله، ما تقويولهاش النار وخلوها تدبال هكذاك. ومن بعد نزيد هاد la sauce هذه اللي وجدناها هكذا. راني حطيت الماء تاعي يسخن، voilà نحبط كامل، يعني نجيب هاد la maryse voilà، ما نخليو والو parce que واحد البنه راهي في هذيك المقله ما نحكي لكمش. voilà اللوبيا تاعي كنت شمختها bien sûr ليلة من قبل، طيبتها واحد نقولوا واحد 80%، يعني ما نخلوهاش تتحرحر، طيبتها واحد 10 دقائق في la cocotte. voilà كنت تشوفوا هاي الحبة شاده روحها. دوك نزيدو نخليوها واحد 8 دقائق 10 دقائق واحدة اخرى باش ينسجموا لنا كامل المقادير مع بعض. دوك نمرقو، دوك تشوفوا قياس، يعني شوفوا هاد les cocottes اللي عندها هاد les cocottes اللي تغلقوا مليح هادوما ما يحبوش بزاف التبراقي، donc ديروا قياس ما ديروش بزاف، ماشي عمية براك كما دايما نقولها لكم. كما نقولوا مرقوا بالدمعه وطيبوا على الشمعة وماكلتكم راح تجيكم ما شاء الله. voilà هنا زدت شوية voilà، ودوك تشوفوا في الاخير تجيني سوا سوا، يعني تجيني هذيك هي هكذا باش يغمسوا كما نقولوا شوية. هنا درت هكا زوج حبات تاع فلفل ونغلق عليها، نعاود غلقت عليها انايا واحد 10 دقائق هكذاك، كنت راح ندير هكذاك ومن بعد لا قلت نغلق لها تمتم خير. دوك نستنى هذاك ال bouton الاحمر يطلع ونحسب لها 10 دقائق، ماشي هنا ماشي هذا الوقت اللي كما قلت لكم ندير la minuterie تاعي، فهمتوني؟ يعني بالنسبة للناس اللي عندها مثل هاد الكوكوطات كاين بزاف اللي ما يعرفولهاش، donc راني نوري لكم. هاي ليك شوفوا هي طلعت. دوك هنايا هنا مع فليفله تاع حر، واش نقول لكم قليت شوية فلفل حار، خاصة غير هنا شوية مطلوع ويا سلام. voilà هاي ليك كيفاش جات، شوفوا جات ما شاء الله يا البنات، صدقوني لازم تجربوها باش تستمتعوا بالبنه وتعرفوا على واش راني نهضر، لازم تجربوها بهذه الطريقة. ونقول لكم شهيتكم في الجنة الغاليات. شوفوا la sauce كيفاش جات خويتره، جات ما شاء الله. voilà ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله نستنى منكم تعليقات شابين كيما عودتوني، ربي يحفظكم وربي يجازيكم ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، في صحيحتكم، في اللي عزاز عليكم. سلام وفي امان الله، نحبكم ونموت عليكم.